فيما يتعلق بجورجيا وأوكرانيا، النخب التي حكمت بعد الاتحاد السوفيتي كان تأثير الغرب عليها كبيرا. الرؤية الليبرالية للأمور، معظمهم جاءوا بالمناسبة تعلموا في دول غربية وجاءوا إلى هذه الدول، لم يفهموا أن الجيوبوليتكس في هذه الدول يحتم عليها أن تبقى على الأقل على الحياد إن لم يكن قريبة من المجال الروسي، وأرادوا أن يصنعوا حالة من التغريب ومن القرب للولايات المتحدة الأمريكية ولحلفائه الغربيين ثقافيا واجتماعيا واقتصاديا، والأخطر من ذلك سياسيا وجيوسياسيا. هنا استفزت روسيا. روسيا كانت ضعيفة. أنتم تذكروا روسيا أيام يلتسن الذي في خلال سنوات حكمه أصبحت روسيا في الحقيقة دولة هزيلة ضعيفة، بيعت قطعة قطعة، وبيعت منشآتها وأسلحتها وكثير من ممتلكاتها، مما أشعر الناس بالإهانة. لما جاء بوتين حاول أن يستعيد عافية الدولة، ولكن أيضا بالسنوات الأولى كان يعرف أن الدولة ضعيفة. في تلك الأثناء كانت جورجيا تحاول الاقتراب من الغرب. طبعا كان في ذلك الوقت كان في عندنا ساكاشفيلي، الرئيس ميخائيل شاكاشفيلي، الذي كان قد تخرج من جامعة جورج واشنطن، عاد إلى جورجيا وبدأ يتقرب إلى الغرب، ووقع اتفاقية تعاون استراتيجي مشترك مع الولايات المتحدة الأمريكية، ثم بدأ يحاول تأسيس نطاق جديد لجمهوريات كانت جزءاً من الفضاء الروسي، واليوم تقف كمحاولة لصد روسيا عن الاتجاه نحو الغرب، من بينها جورجيا وكذلك أوكرانيا ومولدوفا وأذربيجان. هذه الاتفاقية الرباعية التي تمت بمباركة أمريكية وبدعم من أمريكي في عام 2005 أثارت حفيظة روسيا التي بدأت تنظر إلى هذا الواقع مصحوبا بضم الناتو لعدد كبير من الدول على حدود أوكرانيا، أصبحت تنظر إلى ذلك كتهديد وجودي.